بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي إن شاء الله هنتكلم على الإعجاز الطبي في سورة الكهف وفي حكاية أهل الكهف. الحكاية باختصار إن في زمان ملك ظالم اسمه دقيانوس. كان أصحاب الكهف ربنا أوحى لهم أو هداهم إنهم ما يعبدوش الأصنام زي قومهم والملك بتاعهم، وإنهم يعبدوا ربنا سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض، وكانوا بيتأملوا كتير في الكون. جه حمل الملك ده حفلة، وكانوا ما بيسجدوش للأصنام، وكانوا أصحاب جدا، وكانوا من ولاد الفئة الراقية في المجتمع. يعني كانوا يقال إن هو كانوا من أبناء الأمراء والملوك، وكانوا بيجتمعوا مع بعض، وكانوا ما بيسجدوش للأصنام. لكن كان في حفلة كبيرة، كان لازم بما انهم من فئات الراقية في المجتمع كانوا لازم يحضروها. كانوا مع الملك، ولفتوا انظار الناس انهم كانوا بيظهروا استيائهم لتقديم القرابين والسجود للاصنام. بعد كده بدأوا يجتمعوا وانهم يحاولوا انهم يهدوا اهل القرية لربنا سبحانه وتعالى، وانهم يبطلوا يعبدوا الاصنام. لكن للاسف بلغ امرهم للملك دقيانوس، وصمم انهم يجيبهم وانهم يسجدوا للاصنام ويقدموا الذبائح والقرابين، لكن هم رفضوا بشده. فاداهم فرصه تانية من نعمه ربنا عليهم انهم يرجعوا لصوابهم، والا يبقى السجن أو القتل. فاجتمعوا مع بعض وقرروا إنهم يمشوا ويسيبوا القرية خالص. وفي طريقهم لقوا كهف طريقه واعر شوية، قرروا إنهم يخشوا ويختبئوا فيه لحين إنهم يكملوا سفر أو إنهم يشوفوا يتدبروا أمرهم. بعد كده ربنا لما ناموا قعدهم 300 سنة ميلادية أو 309 هجرية. فطبعا ربنا سبحانه وتعالى أرادها آية، وبالتالي ناموا 300 سنة ميلادية، وبعد كده قاموا. قالوا احنا نمنا يوم أو جزء من اليوم، وفاكرين بقى ان الدنيا يلاقوا نفس الكلام، وحاولوا انهم يبعتوا واحد منهم بفلوس للقرية، اللي طبعا استغربوا شكلهم ومش عارفينهم ومش عارفين فلوسهم دي جايبينها ازاي. وبالتالي بدأ اضطر اللي بعتوه ده انه يحكي لهم عن حكايتهم. فجم اهل القرية عشان يشوفوا مدى صدق الموضوع ده. فقال لهم انا هدخل لاخواني واصدقائي عشان ما يرتبوش فيكم، ما يخافوش، هفهمهم الموضوع، وبعد كده انتوا تدخلوا، تقدروا ادخلكم. وسبحان الله لما دخل لاخوانه ما خرجش واتاخر، فدخلوا الكهف اهل القريه لقوهم كلهم متوفيين. طبعا الكلام ده باختصار اتقال طبعا في سوره الكهف الحدوته دي. لكن احنا هنا زي ما قلت لك يعنيني الحدوته دي كلها الاعجاز الطبي الرهيب. الحقيقه كمان في اعجاز فلكي في الحدوته دي، ان سبحان الله ربنا سبحانه وتعالى قال 300 عام وازدادوا 9. حكايه ازدادوا 9 دي الفرق بين السنه الهجريه والسنه الميلاديه. يعني 300 سنه ميلادي لكن 309 هجري. وسبحان الله شوفوا بقى علم الفلك والإعجاز اللي في القرآن. يعني الحقيقة القرآن الكريم اللي بيتأمل فيه ويقراه بتركيز يلاقي فيه إعجازات في جميع العلوم. لكن احنا هنا طبعا أنا بالنسبة لي كطبيب بحاول أبرز الإعجاز الطبي. فازاي إن في ال 300 سنة الميلادي في 9 زايدين هجري، عشان يوريك ان ربنا عارف السنه الميلاديه ازاي، وعارف هو خالق ده وخالق ده، وعلمه ازلي سبحانه وتعالى. لكن ما يعنينا بقى
اللي هو الإعجاز الطبي، كان في دكتور ألماني عايش في ألمانيا، يجيد اللغة الإنجليزية طبعا لأنه طبيب بشري، فيجيد اللغة الإنجليزية لأن معظم من طبعا الأطباء يجيدوا اللغة الإنجليزية إلى حد كبير، لأن دراستهم كلها بالإنجليزي، والإكسبريشنز في منها إنجليزي وفي منها لاتيني. فطبعا كان يجيد اللغة الإنجليزية. فكان ليه صاحب مسلم كان مسافر أحد المؤتمرات الطبية، فصاحبه المسلم ده راح مديله هدية قرآن باللغة الإنجليزية. طبعا هو مسيحي، فكان ده حاجة يعني بالنسبة له ملهاش قيمة قوي، ولكن طبعا ما رضاش يحرج زميله أو صاحبه المسلم، فأخدها منه وحطها في جيبه ونسي الموضوع. وهو في الطيارة في الطريق للسفر دور في جيوبه عايز يتسلى بأي حاجة، لقى الكتاب القرآني اللي ادهوله زميله، فقال يعني مفيش مشكلة إن أنا أقرأ فيه حاجة تسلية عقبال ما أوصل بس للبلد اللي أنا رايح لها. ففتح بحاجة عشوائية كده، لقى سورة الكهف فقعد يقرأ فيها. وشوف بقى القراية اللي بالتفكر، يعني شوف كم مننا واحد قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أو ليلة الجمعة وما خدش باله من حاجة زي دي. بس بما إنه طبيب وكان متمرس وشاطر جدا في مهنته، لقى قصة أصحاب الكهف، ويعني استغرب جدا إن إزاي ربنا سبحانه وتعالى بيوصف الوصف الدقيق. فعلا واحد مننا مسلم مثلا لما بيقرأ، هو مش دكتور ولا حاجة يعني، بيقرأ عادي، يعني بيقول ليه الوصف الدقيق إن هو الشمس كانت بتدخل الكهف، وبس بحيث ان هو الاشعه المباشره ما بتجيش على جسمهم، لكن الضوء يدخل ينظف الكهف من الميكروبات، ضوء الشمس، ويبقى فيه تهويه جيده، والشمس تدخلها من غير ما تحرق جلدهم، وازاي ان هما كانوا بيتقلبوا يمين ويسار وهم مش جريانين، وازاي الكلب اللي معاهم كان هما الأقوال، في بعض الأقوال بيقولوا أعداد مختلفة، لكن الأغلب الجمهور قال إن هم غالبا 7 وكلب، 7 أفراد وكلب. والكلب كان قاعد، يعني هما كانوا بيتقربوا، الكلب كان قاعد في وضع ثابت ال 300 سنة. فطبعا هو كعلم دكتور بشري لقى ان الحاجات دي موصوفه وصف دقيق جدا، ان الجسد ما يتحللش وما يتقرحش وما يتعفنش. لكن استغرب بقى وضع الكلب، ليه اشمعنى الكلب كان قاعد في وضع ثابت؟ ما هو بالطبيعي ان ممكن برضه يحصل له قراح ويتعفن. فراح، اما راح اللي مخلص المؤتمر، راح لهيئه بيطريه كبيره، وقعد يبحث في مراجع على جلد الكلب. والإعجاز بقى سبحانه وتعالى في إن هو الكلب فارد، اللي هو باسط ذراعيه بالوسيط، إن الكلب سبحان الله عنده غدد في جلده تحت الجلد، طول ما هو عايش بتفرز مادة تمنع تقرح الجلد. ودي أما اكتشفها وتيقن منها بالمراجع العلمية الدقيقة، وإن الموضوع ده لسه مكتشف خلال آخر 5 سنوات، الراجل الطبيب الألماني ده أسلم. سبحان الله. شوفوا الإعجاز، مش بس في الطب البشري، لا ده كمان في الفلك، لا كمان في الطب البيطري، لا ده كمان في وسائل المواصلات، أما قال يخلق ما لا تعلمون. حقيقة كتير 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 قوي. سبحان الله، الإعجاز الطبي في القرآن كتير قوي، وبحر واسع، ولسه وكل يوم بنكتشف جديد. وزي ما عملت فيديو قبل كده بتاع الإعجازات اللي هي في سورة الكهف، أو في علم الأجنة، أو في الجلد، أي الجلد اللي هي إن العذاب يكمن في الجلد، وإن أصحاب النار بيتبدل جلودهم عشان يتعذبوا تاني، وده معناه إن مركز الإحساس كله في الجلد، ولو الجلد اتحرق ما بتحسش بحاجة. الحاجات دي كلها أمور معجزة جدا. والحقيقة يا ربنا يرزقنا التدبر في القرآن، وربنا رايد انه يهديه للإسلام بأفعال
صغيرة قوي، وإنه يفتح بالطريقة العشوائية يلاقي سورة الكهف، وإنه يقراها وإنه يدور وراها، وإنه يتأكد من إعجاز هذا الكتاب المقدس الجميل جدا اللي احنا الحقيقة محظوظين بيه، وإن احنا محظوظين من إن احنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نتمنى إن الجميع إن احنا نتقي ربنا ونتدبر في القرآن، ونحاول إن احنا نكون مع المتقين، وربنا يحشرنا مع النبي عليه الصلاة والسلام في جنة الخلد بإذن الله في الفردوس الأعلى. مفيش حاجة بعيدة على ربنا رغم أنف تقصيرنا ورغم أنف عصياننا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.